قرى، حنا القفطان سجلناه في 2012 وسجلناه عاود في 2024، وحنا درنا ملف تاع تعديل الاسم باش نعدلوا له الاسم نتاعه هو فقط. المراركه الشيء اللي داروه سجلوا المهارات، يعني كخياط. بارك. خياط ربحوا ال titre تاع ISCAFE cordonnier، مع احتراماتنا لهذه المهنه، 12 قرن كما قال لك وهو يحفر باش يدي titre تاع ISCAFE ولا خياط. والانجاز هذا والعنوان هذا حتى الصين، وعندها حتى الصين ودايا هذا ال titre هذا تاع المهارات وهذا. ابواق المخزن ولا الاعلام المخزني بصفة عامة ما نلوماش، لانه هذيك هي المهمة نتاعه، هي استغباء العياشي وخالص عليها. انا كما منار سليبي ولا رضوان فروخي ولا ابرنوس ولا هاد الحيوانات نتاعهم والاعلام تاعهم بصفة عامة، اللي المهمة نتاعه استغباء العياشي، بالعكس تقدر تشكره على خاطرش راه يدير المهام نتاعه على اكمل وجه وخالص عليها. انا اللي يحيرني العياشي الحمار. ما نمشيوش بعيد، غير هاد السنة هذه شحال من بروباغاند، اين تبون، مظاهرات جيل زاد، 60 يوم يا جدك، ترامب يا جدك، المالي يا جدك، حفتر يا جدك، وكل مرة يبان الفشل نتاعهم. هذه تاع القفطان، انبوب الغاز تاع نيجيريا، هاد الامور كاع. هذا كما نقولوا الاعلام مخزني ما نلوماهش، هذه المهمة نتاعه وراه خالص عليها، راه يؤدي المهام نتاعه على اكمل وجه، يعني ما تقدرش تلومه. المهمة نتاعه هو يكذب ويستغبي العياشي. العياشي الحمار ما محله من الاعراب؟ انا نعرف بلي عندهم الامية، بصح ماشي حتى لهاد الدرجة. دكتور جون ميشيل عمر. اهلا وسهلا استاذ بوسماحه. تفضل مذموما مدحورا. انا غير كي شفتك في التعليقات قلت ابو سماحة ما كانش اللي سامع فيه، ما كانش اللي سامع به في المروك. كتاكيد على كلامك طلعتك باش يعرفوا باللي مروكي وراك خاسر معايا هنا زوج سوايع في ال live. تحياتي لك دكتور عمر. بارك الله فيك. هذا كرموه ولا عدموه؟ هذا فكرني قلت لك بالغنية تاع واد الشولي، غطي قراطك يا عكاشة، سبع طيارات. اول مرة اشوف واحد يكرموه بكورده هكا يربطوا فيه كبش. راه يربط فيه كي الكلب. مزيان ما قالولناش قول باع. الكلاب تاع فرنسا هذه، باش مروكي ما يعاودش يجي يقول لك هنايا في les lives ولا في الفيديوهات يقول لك ولد فرنسا. هي غير حنا رانا دايرين لهم promotion. الخطاب تاع ماكرون في البرلمان نتاع المروخ يكفي ويوفي، وبدون حضور الملك، يعني شغل البرلمان تاع المروك شغل ديسكوتاك، اللي يبغي يغني فيه يطلع يغني، شغل des chanteurs هكا، كي يجي ال numéro تاعه يطلع يغني. ماكرون يخطب على البرلمانيين نتاعهم هذوك اللي ملبسين لهم قشاشيب. البرلمانيين تاعهم هذوك اللي لابسين قشاشيب يفكروني بهذوك الجمعيات نتاع الختانه، جمعيات اللي يجوا عندنا لعند المستشفى ويديروا هكا منشور يقول لك اليوم كاين الختانه مجانية في سبيل الله. ايوا والغاشي يجيبوا ولادهم هكا يختنوهم، وتشوف مجموعة تاع دراري صغار هكا وملبسين لهم قشاشيب كاع مختنينهم. البرلمانيين تاعهم هكا يبانوا لي، والمهمه نتاعهم التصفيق وصاي، هذا ما كان، هو يصفق ويستنى هذيك الجلسة وين تتكمل باش يسرقوا الكاطو. عندهم فيديو دايرين لهم في البرلمان تما مدابزين على القريوش، غير كملت الجلسة الملك خرج وبقى البوني على القريوش وفيطاجي هذيك الصغيرة هذيك تاع 1000 فرنك البونيه. هذه هي المهمة تاعهم برلمانيين. طلع كما قال لك ماكرون تما وخطب عليهم، قال لهم نشكركم على الشكيمه نتاعكم مده 8 سنوات اللي ساعدتونا في الثورة ضد خوتكم الجزائريين، ونشكركم قال له على بزاف امور. ومن بعد يجي المروكي يقول لك ولد فرنسا، هنا الكراسة نتاعكم. بوسماحه، هذا الكابران هذا اللي راه مصنف كجنرال في المروك، على بالك بلي هذا الشهر اللي فات هرب، هذا تم فراره من المغرب، ومن بعد ضغوطات فرنسية عاودوا رجعوه للمنصب تاعو باش تشوف المسخره والمهزله. هذا محمد بريد هذا. درت عليه فيديو نهار اللي هرب، نهار اللي هرب داروا لهم الحملة تاع اين تبون واين ناصر الجن اين بوعلام العجيمي باش يغطيو على المشاكل نتاعهم. المروكي يسوق لك المشاكل الداخلية نتاعه. انا علاش des fois نحسن عاونهم، كي يجي مروكي يبقى ينبح في التعليقات يقول لك عند طوابير، عندك ازمة مياه، ازمة حليب، هو يكون يعبر على المشاكل نتاعه بلسان جزائري، راه عارف بلي جزائري عنده حرية التعبير. يجي لللايفات تاع الجزائريين ويبدا يشتكي، هو راه يشتكي وانت تحسب راه يعاير فيك، وهو راه يشتكي على المشاكل نتاعه، راه يفرغ. كيما الحملة تاع دوري دارت، شت الاجتهاد اللي داره الاعلام المخزني طلعوها تراند. علاش؟ Parce que المروكي لهنا، الاماراتي يدخل له حتى للدار. هذاك السيد، هذاك السوري بحد ذاته اللي داروا عليه هذيك الحمله، كان عندهم في المروك وما هضروش عليه. جاتهم فرصه باش ينتقموا لنفوسهم. دروك المروكي راه عنده سنوات وهو السائح داير فيه tir.